سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. واليوم جيت جبت لكم معايا السفه. تقولوا لي السفه، سفه حلوة، كيفاش السفه هكا؟ سفه مالحة تاع ناس الصحراء، ناس ولاد جلال الجنوب يديروها، ناس الجنوب يديروها. وهنايا كان عندي كيلو طعام تاع الباكيات، ماشي مفتول، كنت شللته مليح وخليته قطر وحليته بالزيت. اكو تعرفوا ماشي مفتول، لو كان مفتول ما كان له يعني ندير له الزيت. درت له الزيت، درت له الملح كي كان مشمخ هكذاك، درت له الملح داب فيه، ومن بعد بديت نلم فيه في الكسكاس تاعي باش نديرو يفور. هادي نديرو التفويره الاولى، قلت لكم الطعام الخشين كاع. وهنا كان عندي راس تاع توم كبير مع راس تاع فلفل قناوه يابس، ودرت لهم شوية ملح باش ندرس الثوم هذيك. طبعا حاولت ندرس هذيك الثوم voilà. كي درستها خليته de côté او على جنب. وهنا صبت الطعام تاعي فار، كي فار جبتو حطيته في الجفنه، فرغته في الجفنه ديالي وحاولت نحلو بال fouet. c'est une astuce، تحلي طعام بال fouet c'est une astuce. وبديت نشمخ فيه. قلت لكم كي تحلو بال fouet تحل شغله كي مفتول جديد هكا، يولي حبه على حبه. ندير له الماء نشمخو على حسب الكمية اللي يحتاجها ونحاول نحلو. شوفوا كي تحلية بال fouet كيفاش يتحل، قلت لكم يولي على حبه. وهنايا حكمت 4 حبات طوماطيش تاوعي، هو يحب الطوماطيش بزاف. رحيتهم، حاولت نرحيهم مليح. وعندي 2 حبات طوماطيش واحد اخرين نقطعهم des صغار، نقطعهم مربعات صغار. وانا استعملت بصل طويل، ولا اللي يقولوا له الرقبي، ولا يقولوا له كل جهة واش يقولوا له، l'échalote. والحشيش، ربطه حشيش كبيرة. حكمت الطنيجره تاعي، درت لها الزيت وفرغت هذاك الثوم اللي درستو في الطنيجره ديالي باش نقليه. انا بديت نقلي الثوم. الثوم قلوها على نار قليله، على بالكم كي تتحرق تطلق المرورية ومعناتها خسرت. حاول نقليه مليح. كي يتقلى نجيب له هذاك البصل، نكون قطعت 4 حبات ولا 5 حبات بصل هذاك الطويل، قطعتهم des يعني قطعوه رقيق، نقليه مع هذاك الثوم. هنا هذوك 2 حبات طوماطيش اللي قلت لكم كبار، 2 حبات طوماطيش اللي بقاو قطعتهم des وجبتهم نقليهم مع البصل والثوم هذاك. هاد la sauce تجي واحد البنه فيها ما شاء الله. هنا جبت هادوك 4 حبات طوماطيش اللي رحيتهم، جبتهم زدتهم لهذيك البصل والطماطم اللي قطعتها والثوم، ونخلطو، نحاولو نخلطو باش يتجانسوا مع بعضهم. قلت لكم تجي بنينه. هنا عندي فلفل كحل، راس الحانوت، بابريكا وفلفل حار. وهنا درت نص مغرف كبيرة ماشي معمره تاع الملح. الملح اختياري، ديروا كيما تحبوا، كل واحد يدير على حساب كيما يحب الذوق تاعو. حركتهم مليح. كانت هذيك الربطه تاع الحشيش كبيرة، درت واحد الربطه ونص هنايا. قطعت لهذوك الاغصان التحتانيين، درتهم يطيبوا مع هذيك لاصوص والاوراق، ومن بعد نخليهم نخلطهم مع طعام كي يطيب. نحاول نخلطهم مليح. هنا جبت شوية سكر، شوية ماشي بزاف، باش نحي هذيك الحموضة تاع الطماطم. وزدت لهم مغرف كبيرة تاع الطماطم معلبه او مصبره تاع les boîtes. نحاول نحركها مليح باش تذوب لي هذيك الطوماطيش. وزدت 2 كيسان تاع الماء. تقدري زوج كيسان ثلاثة، من بعد انا زدت لها، يعني ماشي غير زوج كيسان. كي شفتها غفلت عليها شربت لي شوية زدت لها، ما تكونش هي ناشفة، ما تكون تشورورو كيما يقولوا. هاي ليك هنا كان نص، حكمت قرن حار، النص قطعت، النص درتو في قطعتو رقيق، النص درتو شوية مع la sauce هذيك، ونص خليتو نديرو خضر. شفت بلي طابت خلاص، نطفي عليها، نطفي عليها ونخليها بجي حتى نكمل التفوار تاع الطعام تاعي. ولا هنا كي صبت الطعام تاعي نشف، جيت نحطو في الكسكاس باش نفورو، نعاودلو التفوار الثاني، التفويره الثانية. هذا الطعام سيوه ما تندموش عليه، راهو يجي بنين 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 ما شاء الله. كيف هاد الطعام ديالي فرغته في الجفنه تاعي، وجبت حكمت la margarine باش ندهنوه. هو في الحقيقة يجي بزيت زيتون، يجي ما شاء الله. هو اللي عنده زيت زيتون يدير من الاحسن يدير زيت زيتون، واللي عنده الدهان كان يديروه بالدهان. انا كان هذاك النهار ماشي متوفر عندي زيت زيتون، كان خلاص لي درتو ب la margarine. Autrement ديريه بزيت زيتون يجي حاجة واحدة اخرى، كيما يقولوا ناس الغرب عالمه. هنا راني نفرغ بشوية هذيك la sauce ونقلب، كي يخص نزيد لها، حاول نقلبو. نحاول ندخل هذيك la sauce كاع مع هذيك الطعام. شوفوا لازم تخلط كاع، تقلبي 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 حتى هذيك شغل هذيك هذاك الطعام. شوفوا كان خاصني زدت لها، وتقدري تخلي شوية en cas كي يقعد لك العشية en cas ينشف لك. انا ما ينشفليش، يقعد هكا contraire كي يزيد يقعد يقعد ولا يبات ولا يزيد يولي بنين كتر وكتر. شوفوا راني نتحسس له غير بشوية. راني نزيد له غير بشوية نتحسس له. وهنا هذاك البصل كنت قطعته رقيق، نص تاع الحار تاني اللي خليته، والحشيش هذاك الورق تاع الحشيش تاني اللي خليتهم، زدتهم مع هذاك الطعام، ونحاول ندخلهم مليح، نخلط وندخلو مليح مع هذيك السفه. قلت لكم سيوه وما تندموش، يجي بنين بزاف. شوفي ديري هذا الطعام تنساي كاع الطعامات الاخرين. ولا هنايا حطيت لكم في صحن التقديم، حطيته لكم، وشهية طيبة، وشهيتكم في الجنة إن شاء الله، ونتمنى تسيوه وترجعوا لي الخبر. واللي تتوحم تسمح لي، واللي فكرتها فيه تسمح لي، تشهاتو. وما تنساوناش بالدعم وال partage، وهذاك ال like هذاك ما تنساوناش فيه. وتبعونا في الفيسبوك وفي الانستغرام وفي التيك توك. ومع في الاخير نقول لكم مع السلامة الى وصفة اخرى.